الحمد لله الذي قدرنا في سابق العلم بالعدل والإحسان وزين بجواره الجمعة رقاب الشهور والآوان بالعالمين الذي ربنا في الدنيا بنعم الألوان الرحمن الرحيم في القبور والديدان مالك يوم الدين فيه يحكم بالعدل والفضل والبرهان إياك نعبد حق المعبودية في كل حين وعان وإياك نستعين على الأعداء من الجن والشيطان اهدنا الصراط المستقيم بالاستقامة على التوحيد والإيمان صراط الذين أنعمت عليهم بالهداية إلى سبيل الجنان غير المغضوب عليهم من أهل الكفر والشرك والطغيان ولا الضالين من أهل الهوى والبدع والنسيان آمين إجابة الله تعالى ولرسوله صلى الله تعالى عليه وسلم شوقا إلى لقاء الرحمن ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا صمدا قادرا جبارا للذنوب غفارا للعيوب استغفارا ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اعلموا أن الدنيا دار المحنة والفرار والعقبى دار الراحة والقرار بادروا في الدنيا بالتوبة والاستغفار قبل أن تموتوا بالمعاصي ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم قديم ملك رؤوف رحيم ورب حليم الحمد لله على ما مضى والحمد لله على ما بقى والصلاة والسلام على رسوله محمد خير الورى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا كان يوم القيامة كنت إمام النبيين وخطيبهم وصاحب شفاعتهم غير فخر وأنا أول الناس خروجا إذا بعثوا وأنا قائدهم إذا وفدوا وأنا خطيبهم إذا أنصتوا وأنا شفيعهم إذا حبسوا وأنا مبشرهم إذا يئسوا الكرامة والمفاتيح يومئذ بيدي ولواء الحمد يومئذ بيدي وبعثت خير قرون بني آدم قرنا فقرنا حتى كنت من القرن الذي كنت منه ومثل أهل بيتي كسفينة نوح من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق وأصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم اللهم ارحم أبا بكر التقي وعمر النقي وعثمان الزكي وعلي الوفي أسد الله المرتضى وفاطمة الزهراء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى وعائشة الصديقة الكبيرة والحسن الرضا والحسين الشهيد المجتبى وشهداء الكربلاء والسعد والسعيد وطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وأبا عبيدة بن الجراح العشرة المبشرين وسائر الصحابة والتابعين والخلفاء الراشدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أسألك أن تغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإيمان والمؤمنين اللهم اخذل الشرك والمشركين اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وكسر أعمارهم وخرق بنيانهم وأفسد تدابيرهم ومزقهم كل ممزق اللهم دمر ديارهم وخذهم أخذ عزيز مقتدر اللهم دمر ديارهم وخذهم أخذ عزيز مقتدر
اللهم دمر ديارهم وخذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم العن الكفرة الفجرة الهنود واليهود والنصارى والمشركين والمنافقين والمؤمنين والمؤيدين والحوارجين. اللهم قاتل الكفرة الفجرة الهنود واليهود والنصارى والمشركين والمنافقين والمؤمنين والمؤيدين والحوارجين. اللهم اشدد على الكفرة الفجرة الهنود واليهود والنصارى والمشركين والمنافقين والمؤمنين والمؤيدين والحواريين. اللهم سلط عليهم عاجل النقمة في اليوم وفي الغد. اللهم لا تمكن الأعداء فينا. اللهم لا تمكن الأعداء فينا. اللهم لا تمكن الأعداء فينا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا. اللهم أمن الشام وأهلها. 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 اللهم أمن اليمن وأهلها. اللهم